السلام عليكم البنات، كي دايرين الاخوان الاخوات؟ انا كلشي كيتفرج فيا، دراري ودريات. المهم ما علينا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ مرحبا بكم معنا ومرحبا بنا معكم. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي وفي صحة جيده، والله يكتب علينا وعليكم مكاتب ديال الخير. وسيلة، شوفوا وسيلة، حيت انا جيت لهنا نديفوله، جيت للبحر، صاحبتي لقاتني معاصبه، قالت الراجل والو يلا نمشيو حنا وسيلة للبحر. كتشوفوا وراي، ولكن غنقلب لكم. ها انتم مع باركم قاده مع البحر. المهم ما علينا، بغيت نقول لكم بان المهم جيت انا نهضر على واحد الموضوع. هذاك الموضوع ضرني في خاطري، على ديك شوف تيفي ولا شوف خي ولا ما عرفت اش غنسميوها. حنا معروفين يعني، هي ديك كتنشر على الشوهه وتنشر على الكذوب وتنشر على الفضائح وتنشر على الوسخ. المهم ما علينا، لقاو هاد الفرصة ديال الزلزال اللي كاين في تركيا ومشاو لعند بنادم مصدوم. اولا بنادم مصدوم، ثانيا ما عرفتش انا وقال لك حكا شنو هادشي وبركو كيديروا. انا ضرني خاطري، قلت نجاوب هاد الفئة اللي كيهضروا، بحكم انني عايشه في تركيا، بحكم انني راه من زمان وانا هنا، نجاوبهم. علاش من يعني ضرني خاطري. المهم ما علينا، البارح انا كنتفرج في واحد الفيديو، واحد الاخت داروا معاها استجواب، كتقول لهم كلشي بالفلوس. حنا الزلزال وقع، الزلزال راه وقع عليك وعلى التركيين وعلى السوريين وعلى اي واحد، راه كلشي وقع عليه الزلزال. وقالت لهم الكيران بالفلوس، الطيارة غالية، الكيران غاليين، كلشي غالي، الطواليت اللي بغيتي تدخلي لها بالفلوس. بغيت نقول لك اختي، بحكم انا ماشي في بلاصة الزلزال وعندي صحاباتي في بلاصة الزلزال، وماشي وحده ماشي جوج ماشي ثلاثة ماشي اربعة، وكاين منهم اللي جا لهنا لانطاليا، هاد المدينة اللي انا فيها جاو لهنا. الله اعلم، طيارات فابور، الكيران فابور، لا خديتو هي ما غاداش نقول لكم يعني كل شيء. واحد الفيرما داروا الفلوس، ولكن هادوك راه تحبسوا، هادوك غي ياخذوا الجزاء ديالهم وياخذوا العقاب ديالهم. اللي داروا، اللي كتقول لك الخبز كان بليره ولا ب20 ليرة، ما غاداش نقول لك لا، هادوك شي البعض، بعض قليل نادر، هادوك راه تسد لهم الحوان ديالهم وتهزوهم للحبس، والكيران والطيارات، الماكلة، المساعدة، كل شيء فابور، كل شيء فابور، كل شيء فابور. تخيلوا معايا لدرجة المساعدات ولاو كيقولوا لهم وقفوا، حبسوا، ما تبقاوش تصيفطوا لنا والو، راه كل شيء هنا راه ما عندناش كي غنديروا ليه. راه المساعدات راه الحاجة الوحيدة اللي كتعجبني في التركيين، كيتحدوا في السراء وفي الضراء، كيتحدوا، عندهم واحد الغيرة على بلادهم وعلى ولاد بلادهم. عندهم واحد الغيرة على بلادهم وعلى ولاد بلادهم. تخيلوا معايا من وقع الزلزال راه ما بقاتش هذا مهندس غادي يدخل دارو، هذا وزير غيسد عليه تصمت على راسو ويجي فاش بغات، لا، كلشي تكب مشى لتما، كلشي تكب مشى لتما، ممثلين، مغنيين، وزراء، مسؤولين، كلشي مشى كيساعد، كلشي مشى كيساعد. اللي حصلوه كيدير هوك ولا هوك، في المثل اللي حصلوه شفار ولا اللي حصلوه راه كاينين، ماشي القليلة من الاتراك والقليله من شي حاجة قليله، ولكن اتراك ولا سوريين ولا، ولكن راه كياكلوا الماضي وسرهم. الطيارات راه فابور، الماكلة فابور، كل شيء فابور، كل شيء فابور. وقال وحاجه اخرى يعني، وغاديين يتعودوا على كل شيء، كل شيء غيتعودوا عليه. احنا جاو عندنا احنا جاو هاد المدينة اللي انا فيها جاو الناس من هاطاي، جاو من ديار، كاع البلاص المتضررين جاو منهم لهنا. هنا. كاينين المساعدات على الجهد في اي مدينه. ما غاديش نقول لك انا كنهضر لك دابا، كنهضر على المنطقه، على المدينة اللي انا فيها. المساعدات كاين من كل جهه. الوطيلات فابور، الماكلة فابور، الخروج les couches فابور، كلشي فابور، الدواء فابور، كلشي فابور. بالنسبة للناس اللي كيسكنوا في هذه المدينات المتضررين، ركزوا معايا وسطروا معايا على هذه الكلمة اللي كنقول لك. الناس اللي كيسكنوا في البلايص اللي عندهم الزلزال، الناس اللي كيسكنوا في المدينات اللي عندهم الزلزال، راه كلشي عندهم فابور، الدواء فابور، السكنة فابور، المساعدات كتمشي ليهم، اي حاجة، المركوب فابور. وبركة ما تبقاو تقويو الهضرة، وبركة ما تبقاو. الاخوات مع كان التليفون عمر ليا وداك الشيء خويتو عاد باش نكمل معاكم. كنت كنقول لكم يا ريت بنادم يقول داك الشيء اللي كاين، ما يحاولش يكذب وما يحاولش ينشر داك الشيء الكذوب، وما قولوا داك الشيء اللي كاين وقولوا ما تكذبوش. وكيف ما قلت لكم هما عندهم غيره، واحد الصناره مديره هنا، هما راه عندهم غيره على بلادهم، هما راه اي حاجة كانت كيكونوا فيها هما الاولين، اي حاجة كانت كيكونوا فيها هما الاولين، وكيتحدوا قد اي حاجة، يا زلزال يا فيضانات يا اللي كانت كيتحدوا فيها. الله يهديكم، الله يهديكم. ونشروا داكشي اللي شفتوه زوين تا هو نشروه، هانتوما شفتوا الخايب قلتوها، وشوفوا تا داك الزوين تا هو اللي شفتوه حاولوا تنشروه، حاولوا. وهذيك شوف خيخي اللي كتنشر فيها داكشي، تعالي وعيني داكشي مباشرة، تعالوا عينوا داكشي مباشرة، تعالوا دخلوا جيو الارض الواقع تشوفوا الحقيقة، جيو الارض الواقع تشوفوا الحقيقة، وشوفوا الناس كيفاش كتقاتل باش كيخرجوا في بنادم، شوفوا الناس كيفاش كتقاتل على داك بنادم اللي عنده القليل كيساهم به، اللي عنده ماشي مجبور، وانما الروح الوطنية اللي فيهم، على بلادهم كيساهموا، اللي عنده الكثير كيساهم، واللي عنده القليل كيساهم، اي واحد كيساهم. ايوا انا ضرني خاطري وبغيت نجاوب وكان. والناس اللي كاينين في تركيا وتفرجوا في هذا الفيديو، حاولوا خلوا commentaire وشهدوا شهادة الحق. كتسمعوني؟ ما انا ما غاداش نقول لكم قولوا ولا ما تقولوا، شهدوا شهادة الحق. واش هاد الهضرة اللي قلت لكم، واش هاد الهضرة كاينه ولا ما كايناش؟ شهادة ديال الحق. انا ما باغاكمش تشهدوا وتقولوا لا ولا، اللي كاينه قولوها. هاد الهضرة كاينه كتبوها ليا، ما كايناش كتبوها ليا صافي. ربما انا نكون غلطه، وانا راه ماشي غلطه، انا راه ماشي كندوي من فراغ، انا راني كندوي، انا ما كندويش من فراغ، انا كندوي يعني بداك الشيء اللي عاشوه الدريات صحاباتي المقربين، داك الشيء اللي عاشوه هو اللي مني كنسولو كيقول لك لا هاد الهضرة ما كايناش. والدريات النيت اللي مشاو لاسطنبول، مشاو لمارسين، مشاو شهاداتهم. وهادشي اللي غنقول لكم، وخليت لكم الراحة وفي امان الله والى اللقاء. وغندير لكم واحد الفيديو، انا ما كنتش باغا نهضر في هادشي وما كنتش، ولكن ضرني خاطري، نكذب عليك، ضرني خاطري وبغيت نجاوب. وغندير لكم فيديو غتشوفوا الناس كيفاش كتموت، غتشوفوا الناس كيفاش كتألم، غتشوفوا الناس. الدري عنده شهرين، سيمانه هو تحت الارض، مني جبدوه مسكين حي. عرفتي قبيلة والله تبكيت، يعني مني بقيت كنشوف معاهم انا في هادشي. انا اصلا كيف قلت لكم انا ما كنبغيش نبقى نتفرج، انا اصلا خاطري دارني وكنزيد كنبقى نتفرج. نوقف شوية سخفت، خاطري دارني وكنزيد نبقى نتفرج كنتألم. وقبيله كنت مشيت عند الدريه صاحبتي، عرفتي هما كيتفرجوا، بديت كنتفرج وبكيت وتعصبت. يعني ما كتشوف في دوك الدراري ماتوا ليهم والديهم، كتشوفي في الناس كبار ما دوك اللي ماتوا راه الله يرحمهم ويسلمهم، كتشوفي في الدراري الصغار مساكن بقاو لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يلا الإخوان خليت لكم الراحة وفي أمان الله، ولنا موعد إن شاء الله في فيديو جديد. واللي قالت شي حاجة هانا، اللي قالت شي حاجة مرحبا. كومونتيرات، خليو كومونتيرات باش نشوف راسي. باش ماشي نشوف راسي، يشوفوا المتتبعين واش هاد الهضرة كاينه ولا لا. يا الله بسلامه عليكم.